السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدي قناتكم غير حياتك. اتمنى يلقاكم الفيديو بصحة وروح جيدة. مرحبا بكم فيديو جديد وموضوع جديد اللي هو اليانسون النجمي او البديان بالدارجة ديالنا، اللي للأسف رغم خصائصه الرهيبة ما كنستعملوش. كيتسمى اليانسون النجمي لشكله اللي كيشبه النجمة، واليانسون لأنه كيشبهه في الرائحة، أما هما مختلفين تماما. فاليانسون النجمي لا علاقة له باليانسون أو حبة حلاوة اللي سبق وهدرنا عليها من قبل، فغتلقاو الرابط في صندوق الوصف. أما دابا ننتقل لفوائد البديان. اليانسون النجمي كيتميز مركب الانيتول، اللي هو احد الفلافونويدات اللي كتعتبر مضاد قوي للفطريات وبحمض الشيكيميك. فهاد المركبات كتقضي على الجراثيم والفيروسات وكتطهر لك الجهاز التنفسي، كتساعدك على التنفس، ورائعة لمشاكل الحلق والكحة، نزلات البرد، سعال، بلغم، التهاب القصبات الهوائية والجيوب الأنفية، اللي هاد الأعراض كلشي كيعاني منهم دابا في هاد الفصل ديال الشتاء. بل أكثر من ذلك، فحمض الشيكيميك كيتستعمل لعلاج إنفلونزا الطيور والخنازير، وداخل في صناعة العقاقير الطبية المضادة للفيروسات. وأكيد فاش كتصاب بإنفلونزا دائما كيكون مصاحب ألم العضلات، فهاد المركبات ما كتخليش تشنج العضلات. وعوض ما نستعملوا المضادات الحيوية اللي كتقل وكتهبط المناعة، نستعملوا اليانسون النجمي، فهو مضاد للفيروسات بشكل قوي، والأعراض كتنقص من أول يوم من الاستعمال. وفوائد البديان ما كتقتصرش غير على الجهاز التنفسي، فهو رائع للهضم، كيمنع الغازات، واللي عنده صعوبة في الامتصاص فهو ملين، كيمنع التشنجات المعوية ومختلف مشاكل الجهاز الهضمي. وأي امرأة فما خصهاش تستغنى عليه، فهو صديق المرأة بامتياز، مدر للحليب للمرأة المرضع، كيضبط الهرمونات، وجيد لصحة المبيض والآلام الدورة الشهرية. وإلا كنتي كتعاني من الأرق والنوم المتقطع، فما عليك غير باليانسون النجمي، فهو كيرخي وكيجلب النوم وكيساعد على الاسترخاء وكيهدأ الأعصاب. النصيحة الأولى: المرأة الحامل تبعد عليه، أما إلا كانت غير كتنكه به فكمية قليلة فلا بأس. والنصيحة الثانية: ما نكتروش من الكمية، فحبتين في اليوم كافية. كيف نقدروا نستعملوه مطحون؟ رأس معلقة صغيرة أو رشات في الطبخ كحساء أو الشوربات إلى آخره، فهو كينكه الأكل وكيعطيه مذاق رائع. في الوصفة ديال اليوم غنقترح عليكم شراب اليانسون. خديت حبتين منه، كنغسلهم من الغبرة وكنزيد عليه ماء سخون وكتغطيه باش تحافظي على زيوت الطيارة. كتخليه 10 دقائق، من بعد كتشربيه بصحة والراحة. وهكذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا لكم على حسن المتابعة، ودمتم سالمين.